صباح الخير البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صباح الخير وصباح النور على هذا المنيضر هذا. حنا جينا البارح حتى غبالو، تبتنا هنايا، بتنا هنا البارح، جينا حتى على المغرب وقيله، على المغرب ولا ود لينا ممكن في الطريق، عاد طلعنا بتنا هنايا. وهذا الصباح نضنا شوفوا الدنيا، والصباح صبحت شتي، واخا ما حسيناش بها متى طاحت، نعسنا والله الا نعسنا واحد الجو واعر. شوفوا هاد البلايصه هادي، انا نقلب لكم الكاميرا تشوفوا هاد الكليسه ديالنا، الكليسه ديالنا فين تنجلسوا في الصيف. ها هي هاد الربيع هذا كنت بغيت نشطبو، ولكن المنظر ديالو زوين. ها نتوما نبعد لكم شوية، شوفوا الدنيا كي دايرة خاوية تغبالو. تحك اليوم المسيرة، اليوم العيد ديال المسيرة، داكشي باش الدنيا خاوية. شوفوا الدنيا كي دايرة، عيد المسيرة الخضراء حنا جينا نحتفلوا بها في تغبالوت، تغبالوت نحليمه. شوفوا الدنيا كي دايرة بهذا الورق هذا، شطبت غير هنا قدام الباب، جففنا ونقينا الدار، شطبت غير هنا قدام الباب، غير هنا حيدت غير شوية من هنا. شوفوا هاد البلاصة كي دايرة، ايمان بحرا خارجه ايمان لابسه، ما كاينش شوية ديال البرد، ما كاينش بزاف. ها ايمان هي الدنيا كي دايرة خضراء الدنيا، وباقي الجو خار، مازال ما كاينه لا الشميشه لا والو. صبر ديالتك في الدار، قلت لكم باقي ما كاينه لا الشميشه، مازال ما بانتش، تتبان واحد شوية وتتمشي. واخا الجو زوين، راه لداخل. شوفي في هذه، في هذاك سميتو فين تيديروا، فين درنا الصبابط، هو على برا حدا الكراسة. قلت لكم واحد الجو واعر، واحد الجو نعسنا، تخبطنا نعسنا، ما بقيناش حسينا كاع، ما حسينا بتاع حاجة. الجهة علاش نعسنا بقينا ناعسين فيها راه، ولكن الجو نقي هنايا الحقيقة، والله الا الجو نقي. ها انتم راه ما جينا تقريبا من العيد المولد النبوي، الذكرى ديال المولد النبوي اللي ما جيناش، راه عاد جينا اليوم عاوتاني، حيت غدا ما كايناش، غدا تحبوا واش نصور لكم على البارح، حيت اليوم نجلس واحد شوية هنا بحال كملنا الشقة، والله الا عييت. درنا الدار شوية، درناها نقيناها وجففت، نجلس واحد شوية هنايا. واخا راه كاين واحد شوية ديال البرد، ماشي داك البرد، ولكن شوية. اش بغيت نقول لكم، جينا على حساب، قلت لكم على حساب المسيرة الخضراء، جينا لتغبالوت نحليمه، حنا نحتفلوا هنايا بالمسيره ان شاء الله، الذكرى 50 ديال المسيرة الخضراء وبالقضيه ديال الصحراء. الحمد لله على بلادنا. ايوا ها نتوما معايا ان شاء الله، اللي درتو ان شاء الله اليوم غادي نشاركو معكم. راه واخا ما تنصورش بزاف، تنصورها مرة الا لقيت شي حاجة ما تشافو صافي. نتوما شوفوا الدنيا راه بدات الشميشه تتبان، شفتوها؟ شوفوا الشميشه كي دايرة، بدات الشميشه تتبان، الشميشه زوينة، مناظر يا سلام. شهيتو ليكم والله، واحد الراحة النفسية والله العظيم، واحد الراحة النفسية هنايا في فنه، واحد الراحة النفسية تتحسي براسك نيت تترتاحي. واخا في الصيف انا راه ما تتعجبنيش انا في الصيف بزاف، ماشي ما تتعجبنيش، تتكون عامرة وتغبالوت الحلاوة ديالها هي هاكا تكون خاوية قول لي بغيتيها بوحدك الحلاوة ديال تغبالوت والله العظيم، الحلاوة ديال تغبالوت هي هاكا تكون خاوية، ما فيهاش حس بنادم والله العظيم. كاين غيكونوا الناس اليوم، راه غيكونوا الناس شوية، واخا طاحت الشتا الارض شوية دايرة، ولكن غيكونوا الناس، غيكونوا الناس الفوق. ندير بكم واحد الدويره، عرفتي نقلب لكم الكاميرا وندير بكم واحد الدويره. شوفوا شوفوا على منظر، شوفوا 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 منظر يا سلام يا سلام. شوفوا شوفوا كي دايرة الدنيا، شتي راه بحرا بانت الشميشه، الشميشه بحرا بانت. هذه قرقاعه اللي كنا حيدنا من هذاك النهار اللي درت لكم منه الفيديو. شوفوا الدنيا كي دايرة بحرا بانت الشميشه، شوفوا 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 منظر واعر. ها هي البليصه ديالنا، شوفوا كي دايرة الدنيا هنايا، يا سلام، الدنيا خضراء، الدراري كاينين لهي، تنسمع في الصوت ديال الدراري تيلعبوا الكره. شوفوا شوفوا. يا سلام، هذه هي تاغبالوت تعجبني انا. كتكون خاوية. هاد المنظر ما نقول لكمش، هاد المنظر واعر. قول لي قول لينا. شوفوا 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 شوفوا، الله، اللي بغى يجي تاغبالوت في هاد الوقيته تتكون زوينة، تتكون خاوية، تناط الدماغ الواحد. يا سلام، ومازال غادي طيح الشتا. باش غطيح الشتا غادي ينوض هاد البلاصة كاملة، غتولي هاد البلاصة هادي، هاد البلاصة كاملة تتولي خضراء بالربيع. ما جاتش العصا ديال التليفون، ضرتني ليا. شوفوا شوفوا، الله، يا سلام يا سلام. دايرين هاد الطريق هادي ها هنا زوينة، واخا تكون الشتا ما يقيسك لا غيس لا حتى حاجة. هاد الطريق هادي، هاد الخط هذا تيمشي حتى تيتلاقى مع ال chantier من لهيه. شوفوا الدنيا كي دايرة. راه الشالي ديالنا حنايا، الشالي ديالنا هو هذا، هذا ديال الناس. وهذه القهوة اللي كنت نصور لكم هذه. منظر واعر. انا خارجه، خليت مالي الدار هي خارجه. ما قلت عليهم كاع. نعم بنتي ايمان، انا جاية، انا راجعه. الله على شميشه، بنت شميشه شوية. زوينة الدنيا والله. انا راجعه الدار. ما نبعدش عاوتاني، واخا ما كاينش زعما اللي يقيسك ولا يقول لك شي حاجة ولا سيري فين ما بغيتي. غنخرجوا حيت كنخرج بوحدي دابا، صافي نمشيو نجلسوا شوية ونشوف البنات الا بغاو يخرجوا، نديروا واحد الدويره ما حدها خاوية. قلت انا يكونوا الناس اليوم حيت العطلة ما كايناش قرايه والخدمة، يقدر يكونوا الناس دابا حيت بحال الصباح هذا، والله ما شحال الساعة دابا، يقدروا يجيو الناس هنايا العشية مع الغدا ولا مورا الغدا، ولا يقدروا يخرجوا الناس شوية يبدلوا شوية الجو. يلا المهم ها نتوما معايا. وقت ما لقيت شي حاجة ديال التصوير نصورها تنصورها لكم. ما تنساونيش في اللايك والاشتراك باش يوصلكم الجديد ان شاء الله يا رب. يلا ها نتوما معايا. سلام البنات، انا رجعت لكم. حنا تغدينا وخرجنا شوية نسرحوا، جينا ما تغديناش بكري والله الا تغدينا بحال شوية هذا. دابا راه العصر، حنا خرجنا هنايا درنا واحد الدويره، وايمان راه تتلعب. ايمان تتلعب. ايمان ايمان جات هنايا تلعب شوية. شوف البطيطات هنايا حرا تحركوا شوية الناس، ولا تيجيو هاد العشية هادي تحركوا شوية، حيت الناس كانوا خايفين من الشتا، كان الجو ديال الشتا. شوف البطيطات هنايا، واخا راه ناشف اليوم هاد البلاصة من الماء، ما عرفتش علاش نشفوا اليوم من الماء. هنايا عندك ايمان، نوضي. ايوا عاب شوية ايمان، بشوية عليك. ايوا عاب شوية. حنا خرجنا هنايا جينا شوية نجلسو باش عاد شوية صافي غادي نهبطو فحالنا. داير الجو هنايا زوين، الدراري تيلعبوا. تخوات لك رجلك؟ راه باقي ليا هاد المشكلة كتخوى ليا. لا شتي معليش صافي قلتي تحتي. زوين الجو، ما بارد وما كاينش داك البرودة بزاف، ما كاينش هذيك السخونه بزاف. زوين الجو زوين. ايمان ايمان معانا. المهم صافي حنا غنمشيو للدار ان شاء الله، نشربوا قهوة كحلة ونهبطوا في حالنا. صافي هذا هو النهار ديالنا كيفاش دوزناه. والله تنجيو هنا والله العظيم الا تنرتاحوا، تيجينا غير نعس، واخا ما تنبغيوش نعسو مورا الغدا في الدار. والله الا في الدار، في تادله غير تنتغداو صافي تنترخاو تيجينا النعاس. هنا لا، هنا واخا تيكون فيك النعاس ما تتبغيش تنعسي، تتبغي تخرجي تستغلي الوقت، الطبيعة والجبال زوينة الدنيا والله. هادشي اللي كاين. يلا ها نتوما معايا، ما تنساونيش في اللايكات وشي تعليق يكون زوين كي جاتكم تغبالوت. يلا نهاركم مبروك، فيديو جاي ان شاء الله. bye bye عليكم.